السلام عليكم، مساء الخير عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. اليوم جيتكم في هاد شنو نقول لكم، في هاد الموضوع اللي هو حزين، اللي من بعد ايام قليله رحلات علينا وفرقاتنا الفنانة الكبيرة خديجة اسد. اليوم تفجعنا ورحل علينا واحد الفنان اللي كبير وعزيز علينا بزاف، اللي هو من الوزن الثقيل، الا وهو محمد الغاوي، الله يرحمه. محمد الغاوي في ذمة الله يا اخواني يا اخواتي، الله يرحمه الله يوسع عليه. واحد الانسان طيب في وجهه مقبول، سبحان الله العظيم مقبول. انا كنت كنحماق عليه، كان عزيز عليا، نتصنت ليه ونتفرج فيه الا جابوه في شي سهره في القنوات المغربية ولا فين ما كان، كنحبس وكنبقى نتصنت ليه وكنتفرج فيه. الله يرحمك، الله يرحمك محمد الغاوي، الله يوسع عليك، الله يثبتك عند السؤال، الله يرحمك، الله يرحمك. هادشي ما نقولو، الله يرحمك يا ربي، يا ربي ترحمه، يا ربي ترحمه وتوسع عليه وترحمنا جميعا يا ربي، وترحم موتانا يا ربي. محمد الغاوي مسكين اللي بقى فيا وكيحس في نفسي انه كان كيعاني من مشاكل عائلية مع خوتو، مع الاخ ديالو عبد العالي الغاوي والاخوات ديالو، كان تيعاني، والمغاربة كلهم عرفوا القصة اللي كانت دايرة بيناتهم، وكلشي كيقول حرام وعيب وحشومه ان الخاوه تولي هكاك. ما بغيناش الخاوه تكون هكاك، ما بغيناش الخاوه تكون هكاك. وحنا المغاربة عندنا هذا المشكل كبير، عندنا هذا المشكل كبير بين الخاوه، ما بقات خاوه، ما بقات رحمه، ما بقات صداقه، ما بقى والو. يا ربي شهاد الزمان هذا اللي حنا عايشين فيه، شهاد الزمان اللي حنا عايشين فيه، اللي الاخ كينكر خوه والاخت كتنكر اختها والاخ تينكر اختو. فين ودي غاديين فين؟ ملي كيكونوا الوالدين راه كيكون الشمل مجموع، ملي كيمشيو الوالدين الزاوية كتبقى تريب، بودره بودره، بسارية بسارية، بعمود بعمود، كتبقى تريب، كتولي خالية. وشنو السبب في هادشي؟ شنو السبب في هادشي عباد الله؟ واش الطمع؟ واش البغض؟ واش الكراهية؟ ما فهمت والو، ما فهمت والو. وبزاف بينا، بزاف بينا كنعانيو من هذا المشكل ديال الخاوه. ما بقات خاوه، ما بقات خاوه، ما بقات خاوه، ما بقات خاوه والو، ما بقاتش الخاوه. الخاوه حدا الطفولة، نهار كيتزوجوا الخوت كيديروا ديورهم، كيديروا مستقبلهم، شي كما حتى واحد ما كيبقى عاقل على الاخر، كي عنده الفلوس كي ما عندوش. والله العظيم خصوصا اللي ما عندوش راه محقور ومهمش ومجهول، الا ما سولش هو ما كاينش اللي يسول فيه. فين غادي عباد الله؟ راه الخاوه حدا الدنيا، الخاوه حدا الدنيا. خويا محمد الله يرحمك في هذا النهار، الله يرحمك في هذا النهار، الله يوسع عليك. قبل ما يموت مسكين خرج بواحد الاعلان في واحد المادة اذاعية كيقول لهم انا مسامح خوتي، انا مسامح خويا، يا ريت يا ريت يجيو عندي للدار يدقوا عليا، يدقوا عليا وانا نتلاقاهم ونطلب منهم السماحة، انا نسمح لهم ونطلبوا السماحة من بعضياتنا، باش الا مت ولا وقعت شي حاجة نمشي عند الله مرتاح. بحال نفسو كانت عالماه، بحال نفسو كانت عالماه. سبحان الله العظيم. معذورنا كنقولوا حنا المسلمين الموت كتعلم ب40 يوم، والله اعلم، والله اعلم واش الموت كتعلم ولا ما كتعلمش. سعداتك يا محمد الغاوي منين طلبتي هذه الامنية، راه النية ابلغ من العمل. شتي منين قلتي نصاب نتلاقى مع خوتي يدقوا بابي ونحلهم ونفرح بهم ونتسامح معاهم، راه بحال درتيها يا سي محمد. الله يرحمك في هذا النهار هذا، الله يرحمك. الخاوه راه حدا الدنيا اخوتي. دابا ها هو خويا انا مات مثلا محمد الغاوي، علاش نبكي عليه وانا كان عندي معاه مشكل؟ ما محتاجش نبكي عليه ولا نحزن عليه، عقاش ما كانش واحد الصلة ديال الحب والمودة بيناتنا. علاش نبكي عليه دابا ونخرج نبقى نهضر خويا مات ونعلن بانه مات؟ c'est pas la peine، ما كاينلاش. خويا نفرح به ملي كان حي ونتهلا فيه، ويوقع اللي وقع، يوقع اللي وقع، راه حنا مراضعين بزوله وحده، شاربين حليب واحد من عند صدر واحد، من عند ميمه وحده، ما عندناش بزاف منهم، ميمه وحده اللي مشاركينها، خصنا نحافظوا على الثقة ديالها وتبقى في قبرها ميته مرتاحة علينا. والله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق. انا راه مجرب ومأثر بزاف بهذا الموضوع هذا، تاثرت بزاف، وديما تنقول الخاوه حتى الدنيا، واللي قطع الرحمة ديال الدنيا كيقطع عليه ربي الرحمة ديال الاخرة. والله العظيم راه كيما تدين تدان. كنا عندنا الاولاد، وهاد الناس اللي مقاطعين مع هاد المشكل حتى هما راه عندهم الاولاد، راه فاش كبرتي وفاش عشتي فاش غيعيشوا ولادك وبناتك، كونوا متاكدين كما تدين تدان. والبنية ديالو خرجات مسكينه كتغوت كتقول ما نسمح لكمش عمامي وعماماتي اش درتو. لا يا بنتي، ما بغيتكش ديري هكاك، ان الله غفور رحيم. يا بنتي راه ربي كيخلص، قولي حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، وادعي الله، وادعي الله، ربي اللي غياخذ الحق، ما تاخديش انت بيدك، راه كاين ربي هو اللي وضع القوانين ديالو، هو اللي كيتحكم في كل شيء، هو اللي كيفرض. اش غنقول لك، ديري ايمانك في الله وباباك الله يرحمه، وعندك خوتك، تهلاي في راسك وتهلاي في وليداتك، وش غنقول لك، وتهلاي في خوتك، وانا لله وانا اليه راجعون. وديما ديروا حلقة في ودنيكم اخوتي خواتاتي، راه الخاوه حدا الدنيا. الا مات خويا ولا مات اختي ما نحتاجش نبكي عليه وانا عندي معاه مشكل، نبكي عليه هو حي ونتسامح، نبوس له راسو، نبوس له يدو. كان كبير عليا كنقول له من دابا اسمح لي يا اخويا، كان صغير عليا كنقول له من دابا اسمح لي يا اخويا، درت معاك ودرتي معايا، ولكن المسامح كريم. راه عباد الله، راه الخاوه حدا الدنيا، راه الخاوه حدا الدنيا. راه تيقول لكم الا مشى الولد، الولد مولود، وإلا مشى الراجل، الراجل موجود، وإلا مشى الخو، الخو مفقود. هذا راه مثل تنقولوا حنا في المغاربة، الاخ الا مشى لك ولا الاخت الا مشى لك راه ما غتولدها لكش امك مرة اخرى، ولا ما غتعاودش تشوفو مرة اخرى. واي ميت بصفة عامة، الميت ملي كيتحط في الارض في التراب اللي كنا غنتحطو في التراب راه ما غتعاودش تشوفو مرة اخرى. تمنى هي ريحته، تمنى هي ريحته، تمنى هي شي حاجة قليله من ديالو، شي حاجة من اي حاجة، اقل هي الصفة غير الريحة ديالو تما ما تلقاهاش. وبزاف الناس غيتفقوا معايا في هذا الكلام، والله يهدي ما خلق، ولا حول ولا قوة الا بالله العظيم. الله يرحمك اخويا محمد، الله يرحم جميع المسلمين، الله يرحم جميع اموات المسلمين والمسلمات، ويرحم با امي الله يرحمهم في هذا النار، والله يهدي الخوت، والله يهدي الخواتات، والله يطفي العافية، والله يهدن القلوب، والله يرحمك، الله يرحمك اخويا محمد، والسلام عليكم.